حاليا يم النفق مال الشقراوي، وهاي الشباب جايين الابطال. بسرعة! العلم الايراني خلينا نطالع. وشك ان ينضمون وياه الى فرقه جهنم. متابعينا تفرجوا، ما يصعد، ها يصعد سرعة 12 13. شوف الجاذبية، شوف ابطال team السفاري الوحوش كلها يصعدوا بعد قدامنا. وين خلق هاي النعمة؟ سمعت صوت هلاهل بالوادي، وهاي عندك احمد الربيعي 4 مرات الصبح. في حد ينبشون القبر وياخذون الميت، ياخذون دماغه، ياخذون اعضاءه، يسوون بيه سحر الاسود. وهاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، رجعنا لكم vlog جديد، فيديو جديد. اليوم رايحين المصايف اربيل ان شاء الله. هسه حاليا احنا نهاية التاسع، هاي الغراض والشباب مشينا ومتوكلين نوصل بالسلامة، في امان الله. لحد الان ماشيين 54 كيلومتر، وهذا نهر الخازر، هاي منطقة الخبت اللي قدام. الهواء اليوم شوية ضدنا، هواء شوية عالي، ما ظل تقريبا 35 كيلو نوصل اربيل. ابد مو خوش شارع طبعا متابعينا، كلش تعبان، دمرني هذا الشارع. توقفت يم الجامع حتى نترس مي، 76 كيلو تقريبا ماشيين، وهالابطال خلينا نفوت نترس مي. يا الله، هاي حاليا يا منطقة ظل 10 كيلو على اربيل، ما نعرف يا منطقة. اليوم شوية ضجت بالسيطرة، شو جنطنا قالوا انتم تاخذون مخدرات شيء. لماذا الاثنين قبل الثلاثاء؟ ولك احنا سجاير نحاربها وضدها وضد التدخين، نرقل ما نخليها بحلقنا، نقتل الحبوب. فشوية صارت عكوسيات، بس لربما الحمد لله وشكر سهلة وامرنا. المهم هسه احنا قاعدين بجامع مشينا 76 كيلومتر، راح ننطلق ان شاء الله بدون توقف الى طريق شقلاوه. ليش خفتوا شباب قلت طريق شقلاوه؟ وهذا المقرود يقول كابتن حسن يمشي بالصعد على كيفه وما يدري انا جاي اخليهم احافظ على بطاريتكم، ليش ما اقدر اصعد عليكم معدل؟ ما وقف لي سرسنك، يا سرسنك قصدي لي بيخال. انتقم منكم اليوم. كان يوصل المستشهد، تعال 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 المستشهد، تعال. وين كنت؟ والله بالاخير يا معود، صبينا الغداء وقاعدين وانت ماكو بعدك. ليش تتاخر على الاكوان؟ تمرين ماكو. ترى يعني مش على كيفنا تمرين، لو طب اسنان. تعال خلي عليك دي جي شنو دي جي؟ استريح. روح غسل اسبح كمل يلا. صب الاثنين. اقول سيف سعد تحياتنا لك يا مجرمين. اقول لك احنا مجرمين؟ والله ما مجرمين اعلى. ترى بقلاوه شقلاوه بعدها تقريبا يعني قريبه 100 140. سهلة بس هو التمرين ماكو، فما يصير عندك دفع اقوى، طاقة اقوى ان شاء الله. يا متابعينا خلينا نشوفكم شغله، راح نخلي عصير التانك، راح نخلي عصير التانك هنا. وثق لي هنا عزيزي المصور. من بعد ما خلصنا التانك شو نخلي فوقها؟ نخلي ملح. هسه حيقول شنو هاي جاي تلوص؟ حبيبي هذا يسموه املاح. طلعت شعرايه بالملح، اوقف ما جتني نعال يومك. اي كمل. راح نخلي رشه ملح بسيطة هيجي شوية ثانية مرة ثانية، هذا حتى يعدل الضغط. لا تصور بالعرض حبيبي، لا هيجي، احنا عندنا يوتيوب مو تيك توك. بدون طبخ. ياخذ حشرة هاي بروتينات، نسوي لها هيجي، نرجع نشرب. صارت املاح طبيعية، يعني نجيب املاح من باب الشرجي، بس شو نسوي ما لقينا الاملاح يعني. تفي بالغرض والله العظيم، بالعافية. الحمد لله على السلامة، كان نوصل اربيل مع المجرمين علي سفاري وسيف سعد. علي من ال 120 طريق السليمانية كركوك. الله شلون ذكريات. هاي علي من السليمانية كركوك، طلع احنا على شقلاوة يا ابو. طبعا اليوم يا كابتن حسن حبيب تربيه طبعا نشكرك على هاي الرياضة الحلوة الجميلة اللي نشرت الثقافة بين الناس، حيث على هاي الثقافة. يا ابو كان مفجر على شارع 120 وعطت السيارة وصار بنشر. عمي والله بنشر يا حبيبي، مستحيل. انت من بالبيت كنا قلتها لو لا بالبيت؟ ايه لا بنشر. شو؟ بنشر. حلو عذبت السمرة يذبحوني وانا صار بنجر اقطع. خلينا نشوف ايش قد بعد البيخال، خلينا نشوف والله نكتب بيخال يا بيخال يا بيخال 99 كيلو البيخال يا مجرمين، كلها صعود. جاي اشم ريحه منظفات، هاي صاعده فوق على الصور السقف. لا زين والله راسك. كلكم كيلو. تحياتنا عمر الحسين، احنا ناخذ سلق، اهم شيء سلق. السلق وين السلق؟ يا شباب خذوكم كيس نقانق، كيس باقله. تعالوا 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 خلينا ندور شنو ناخذ. بهارات كبه خذوا لكم مشروب طاقة قوي صراحة. مجربه انت؟ والله ما مجرب، بس اخذ هيك. ماشي واحد هذا عبود. العربية الحلوة تسوي؟ كل عقلك؟ لك يا مجرم، خلي الموطه بالصابونه، هاك وثق وثق. فهاي القعدة العربية الحلوة يعني راح ناكل خبز وصمون وموطه، ناكل موطه وصمون شنو يعني؟ هاي باوع القولون مالتي راح يصعد الشغلة اليوم. لك المدينة المعين فتحه. لا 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 مفتحة مفتحة. بس شنو ما راح نوقف، راح نطلع لي قدام. يلا نصور ونطلع، نصور ونطلع. اي ابو هنا من جينا. لا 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 مستحيل. اي ابو هنا يا شباب، انا سويت هيك بس هالمرة بفتحه، هالمرة بفتحه بفتحه. تحياتنا للمدينة المائية. هناك نمنا، هناك نمنا بالحديقه. عمر الحسيني شو يقول؟ تحياتنا له. team السفاري انضربوني من المجاري. team السفاري انضربوني من المجاري. لك بالخيتانه بالعقارب. املخك والله ما تجيب الصوت. اوه 23 كيلومتر صعود حاليا. لما نفق ما شغله، وهاي الشباب جايين الابطال. عافية عبود، عافية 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 بالبطل. انتقم منك والله، انتقم منك. ها كابتن حمودي، نبض صعد. خو ما قوي الصعود؟ لا سهل. ذكوان وين؟ والله ميت. متابعينا تفرجوا، ما يصعد، ها يصعد سرعة 12 13. شوف شوف الجاذبية، شوف ابطال team السفاري الوحوش كلها يصعدوا. بعد قدامنا وين؟ ما يصعد والله. ها انتبه، ها شوف خالي المستشهد هذاك هو وصل لنا ساعة، وصلنا قبلك هسه وصل. هنا كان جيت من زمان. لعد وينك؟ هناك يعني والله. ما تجي لعد؟ يم البلول هذا. ليش ما تجي؟ اكوان شنو كان شعورك من تشبه الجاذبية والصعود وحدك؟ احكي لي صراحة. والله موت احمر. يقول كنت احس نفسي امشي على الصراط المستقيم. يقول منها جهنم ومنها جهنم. لا تقدر ترجع. تروح جهنم ترجع جهنم. شلون جاذبية؟ شلون جاذبية؟ موت احمر. السيارة يمشي 12 هيك داقرين. يا ساتر. ولد مسكر. يابا وقفنا رجال خير راح يعبرنا النفق اللي ممنوع بايسكلات. تحياتنا، هاي البايسكلات وهاي قبل النفق مال الصعود مال الشقلاوه. حيو هذاك النفق اشوفكم اياه ممنوع بايسكل ابدا، راح يعبرنا النفق وراها نكمل بايسكلات. يا مشكور كاكا مشكور، رحم الله والديك عزيزي، ممنون منك. هاي المسافة اللي مشانا اياها، هاي المسافة ذاك هو نفق، حتى لا تقولون مشينا مسافة بعيدة، ها راح نكمل بايسكلات. المرور ما يقبلون بايسكل يدخل نفق. يا الله توكلنا عليك، هذا نزول. شوفوا السرعة. ستين 60. تعالوا بالايراني خلينا نطارح. سباق ويا ستوته يابا. كان نوصل شقلاوه والحمد لله والشكر. حيوا الابطال الشجعان. هذا كل شوي يبج وجماعه يتاذون، خلينا نمشي بسرعة. تعيدها بعد، تعيدها؟ عيدها. يلا امشي تعال. خطيه والله. صوته صوته هو. خرب عليه التصوير. صوته. تقبلها؟ عيبيك تقبلها احمد؟ 131 كيلو متر. انت بسلسلة بس انا صورتك. ها. ليه صورت؟ ليه صور؟ يلا. ألف الحمد لله، أنا شقلاوة. السوق ما شقلاوة وراك، وثق علي وراك، شوف السوق ما شقلاوة هذا هنا. أسرع نوقف ننتظر صديقنا ذكوان يجي. صور هنا الأبطال على وشك أن ينضمون وياي إلى فرقة جهنم، عجبوني كلش، بس عندك هنا الأخ عم مجرم بس يعني يدوس قدام، يدوس قدامي، فأني ما أتحمل، وأنا وفي كلش ما يمشي بسرعة، أقول له روح الوادي يجي الوادي، عندك ذكوان الساعة يمشي بالنزول بالصعود. تحية يا ابو احلى متابعين التقينا وياهم بشقلاوه، راح ينزل على اليوتيوب 60,000 like. كفو كفو اشتركوا بالفيديو 100,000 like. رجعنا لليوتيوب وتقولون انقطعنا، رجعنا ان شاء الله بقوة. انا سباق باريس صار بيجي طريقه بطوله صار. يعني احنا هسه حاليا في السوق متونسين مستانسين. يريد بالبايسكل. لا لا مو بالبايسكل شلون يعني مو يتفلش الويل. شباب اريد تشتروا لي هالدب الاحمر اخذها للموصل. بس شنو خلي ذكوان يشيل الدب الاحمر مو انا، شوف كبر اضخم مني. كابتن صغير. وين حصان صغير؟ هذا مو حصان. والله؟ والله حقيقة هذا حصان، ها شنو هاي؟ المشكلة هنا عوائل شي هذا، شوف شلون احسن صغار اثنين. شوف شنو هذا؟ يا الله. يلا وراك كمل. يابا اليوم حضرنا من متابعين من اهل دياله. اهل دياله انا كلش احبهم، وثلثين الطق اهل دياله. يابا هنا استراحة شوي ونا ويا هالابطال الشجعان. شلون؟ لا هيجي اقصد يعني بيتزا طيب. ها ايه. شوف اقصد كبسة. بصراحة باكر الجمعة نقعد من الصبح نكمل، نتوجه وين؟ على بيخال. ها احمد؟ من بيخال تصير العصرية هيك ترجعون انتم الاربيل، وانا راح اكمل مسافة تحمليه ارجعون طريق عقره، راح يصير التعب مضاعف يعني كلش، وراح اشوفكم يعني اما يجي واحد منكم وياي بس واحد. لو انت لا ما كلتكم، لا كلتكم. انت شايف مراد علم دائما يخيرهم؟ لا انا راح اروح على مهمة اسكندر راح اطلع وحدي هاي يعني. اي والله. فعلي باس ونشيك ونقول خليها على الله. في مال. من بعد ما تعشينا وس راح نشوف لنا مكان نحط الرحال بيه يا شبابنا الطيبين. ها؟ عافية بطل. اقول لك احمد اخذك وان بس تعال اصورك واوقف اصبر بس تعال شوفني رجلك، شوف شوف النكات وينها، شوف لك افتح شوف والله شيء صدق كذب. الصعد يصعد وقع خطيه التف اللوك متوازي يا حبيبي يا ذكوان. يلا ما يخاف فدوه لك هسه اسوي لك اياه ان شاء الله. شو صار؟ هسه هذا حاليا احنا نصور هذا شوف بالستة طلعنا من البيت، بالستة طلعنا من الموصل. 6 الصبح. وهاي كان نحصل مكان التخييم يخبل، بس شنو المشكلة هنا قش، راح نصير اليوم غنم ننام فوق القش، ماكو مشكلة. دي شقلاوه، غضب الله عليك يا شقلاوه، ايش قد بيش صعود قوي اليوم سويتي بينا. وينها بيخال يا شباب؟ احنا صرنا بيخال اليوم من التعب، ماكو بس عبارة عن اضويه، مكان حلو بس مكان بارد بالليل لا باس، دبكم من العقارب هذا القش بيه. وهاي صبينا العشاء ونصبنا الخيم والابطال الشباب، يعني بصراحة المعنويات تقرا الف. شو معنوياتكم شباب؟ بس بيخال ترى سهل، ها ماكو صعود كله سهل، بس انا اقول لك تصعد اليوم من الخيم هيجي تاخذ صيف وتنزل. يا متابعينا يعني اقول لكم من خلق هاي النعمة سمعت صوت هلاهل بالوادي، وهاي عندك احمد الربيعي اربع مرات سمع شلون يردون علي. المشكلة انا اخاف اروح اصلي واقول الله الحمد لله رب العالمين، لك شو اقول؟ ولا الضالين امين، اخاف احد يقول ورايا. فيا شباب تولع الصور اخي الصور ذاك والله العظيم يا متابعينا قسما بالله والله اعلم هذا المكان مسكون، والله ما عشاقه بالله الكريم ما عشاقه. هلاهل يا اخويا شنو عندهم عرس؟ خاف والله خاف عندهم عرس ضرب طناطل يمكن. والله كابتن انا خايف صراحة. ليش خايف؟ لا ما خايف. خايف يا ابو سرحان؟ لا تعرف شنو؟ هو لو ناس الساعة 9:30 بالليل. والله العظيم الساعة 9:30 بالليل. فجديا شوف يا متابعينا، فهي عادي ترى يا شباب، لا تسووا يعني طول الموضوع اكبر من حجمه. هي اي مكان متروك واحنا بالجبال يعني من تشوفوا من هالسوالف، وبيوتهم بعيدة ترى، لا تشوفوها قريبه هاي لان بعيدة بالتصوير ابعد. فالمكان هاي المصور في شهيقه خليه يشرب فانتا، فعادي خل اخذ لهم اقطع المكان. شوفوا هذا المكان يعني لربما يعني مو مخيف هواية، لان احنا نمنا باماكن اكثر مخيفة. شو تقول يا عبد الرحمن؟ تحياتنا لكم يا متابعينا. في احد؟ شايفين ذول اليوتيوبرين السعوديين والكويتيين؟ اذا اكو احد، في احد يطلع. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما يقولون هيك. والله شوف شو المكان، صلوا على محمد. ذيك شقلاوه قدامنا، يعني احنا بعيدين ترى عن المدينة، ها بعيدين عن المدينة شقلاوه مسافة والله. ولا ايش بيكم انتم؟ شنو ماخذ اطفال؟ ايش بيكم؟ ها ايه؟ شوف اللي قال لي ولا شنو؟ شكو فز والله. ليش فز؟ ليش؟ ليش شكو؟ ما اعرف. طلع عليه الخيمة جريله. ايه؟ جاء سريع عبالي جاء منا شيء. شفت خيال التريلا؟ خفتوا؟ شافوا خيال مال التريلا عبالي بشيء. لك احكي عليكم، اعاتبكم، افضحكم. لا يا الله. اسوي بيهم مقلب. يا خبره. والله المشكلة انتم بالجبل، ما اقدر اسوي بكم مقلب قوي لان انتم بالجبل، لان انتم من قاعكم هسه مرعوصين وما بخوفكم بالزايد، يصير بيكم ابو ضريج. شباب انا احكي لكم هذا الموقف اللي صار بالنجف، انا ما حاكي المتابعين، اخاف المتابعين القدامى يعرفون محتواي كان كله عبارة عن رعب والبيوت مسكونة. بالنجف قبل ما اروح المقبرة حذروني بالله الكريم، بالنجف هناك بالجنوب قالوا، يعني خليني اقول لكم النهاية، بنت خالة امي قالت صارت حادثه بالنجف انه ذبحوا ابو ستوته، دخل للمقبره القديمة بالليل والله العظيم نحروه واخذوا الستوته مالته، قاوموا واخذوا الستوته وذبحوه بالله الكريم. ودائما بهاي المقبرة القديمة تصير، العفو، يجون السحرة شو يسوون؟ ينبشون القبر وياخذون الميت، ياخذون دماغه، ياخذون اعضاءه، يسوون بيه السحر الاسود وهاي، فكل هالامور صارت قدامي وجد عنودي. انا رحت المقبرة وما خفت، ودخلت جوا وشفتوا الفيديو انتم قدامكم، والله العظيم انا على يقين انه هو شوف ساحر، فجبت وياه سكينة من الحلقة، اخذوها مني من الباب مال الامام، حتى السكينة راحت. دخلنا بالليل الساعة 3 2 بالليل، فالحمد لله كان شيء ببالي وسويت انا اي شيء ببالي اسويه. فدخلنا جوا هم يطلعون لنا ماطور ايراني اثنين قاعدين ملثمين دفانه جو يمين مؤلف، والله ما اعرف شنو كان وقتها، يعني الله ستر. فرحنا رجعنا بسلامه. الدفانين شو يسوون؟ علقوا بالفيديو مالتي، قالوا انت رجال تعال مرت الاخت تعال للنجف، زوج صوت حركة وراي، زوج اللي يروح. تابعين احلى شيء خطيه عبد الرحمن شو يسوي؟ يصيح حسن، كابتن حسن اوقف يا معود، كل عقلك انت تحشية الشاقة، جاذبية تقرا الف والعرق ينزل من وجهي نشف، صرت مومياء صرت من التعب والحر، بس عوفه صرت مومياء، بس خليني احكي، صرت من التعب. فشنو يسوي عبود؟ شو تصيح عليه؟ تقول لي اوقف. شو تحس عبود شلون اوقف؟ غير جاذبية وصعد ما اقدر، امشي معدل 12 من 13 جاذبية صارت لي قولوني. صعد تقريبا بينات كيلو ما قدرت اوقف لهم، ما قدرت لدرجة تشنج. ناظرني وشوف عيوني كيف الشوق سوى فيها. ربيع العلم يبغى تكسر عليها، اطلع قدامك، روح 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 روح، اي جينا، روح عبد الرحمن سريع، روح روح. يمه راح يبلش صعود الحي هناك، و صعود بيخال راح ينتقم من عندنا اليوم يابا. ها شو راح تسوي فينا بيخال؟ شو ما تحكي؟ اقول لك سؤال، انا قدامنا جبل لو شنو بالله؟ تله مال العربي. ها تله، يقول تله يقول تله مال الحي العربي. لا يا الله، بس القبر ما تبين صغيرة، بس هي جبال عظيمة. هاي اول جاذبية واول لوفه، وصلوا على محمد. يلا شدوا شباب على كيفكم يعني اقول. يا ابطال هاي اول لوفه. اول لوفه يا ملوك. كفو كفو كفو. ال GoPro ما نصور، نصور بالتليفون هسه. لك شنو وصلنا حاج عمران؟ دهوك عقره قبل حاج عمران صوران عليمنا بيخال. يا الله يلا توفى. والله هو جاي يشوفون شباب ذاك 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 راح نصعده. كله راح نصعده. خلينا نلحق ابو عبد الرحمن. جايك جايك عبد جايك، هستغلها بيتش. وكان نخلص الصعود يا ابوي، شلون صعود؟ صور صور. والله الصعود شافه جاذبية والهواء ضدنا، عرفوه بعد ما بيخال هذا اللي 14 لفه يسموه. ساعة بال9:10. خلينا نشوف الجماعة ساعة بيش يوصلونا بالله. خلينا نشوف بالضبط ساعة بيش. الله يساعدكم يا عبو سفاري ويا ذكوان، الله يرحمكم مقدما على هذا الصعود الكارثي. اللي جاي الاربيل ورايح البيخال يعرف هذا الصعود ابو اللوفات، خلصناه الحمد لله كان سهل. صار لهم 22 دقيقة. ايش قد صار لهم احمد؟ 20 دقيقة. لحد الان وبعد ما جوي. يلا حمود توكل امشي. تعالوا عود ورانا الخليفان. عضلتنا حتى بردت في مال الله. حاليا احنا هسه بمنطقة خليفان. اقول لك وين ولد ضوجوني استفزوني يابا، قلت لا تبج لا تبج لا تنرفزني بالمشي، بس قدامي فتحت عليه معدل 70. مشينا مشي قاتل مميت، ما ضل شيء على بيخال تقريبا 15 كيلو شي نوصل. طبعا مكان يخبل، مكان بصراحة يجنن. هسه راح نوصل، اقول لك هذاك مو جبل عالي. لا لا ماكو صعود ولا جاذبية، كلاوات كلاوات. يلا بيخال بقى 13 كيلو، مطب مطب دير بالك. هاي شنو مكتوب؟ حاج عمران 75. لحظة لحظة أحمد عبود، اوقف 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 عبود، لحظة. لك هاي شنو؟ يا مجرمين وين وصلتوا؟ لك صورة صورة. تعب الماطور تعب. والله عافية الماطور ايش يسوي؟ هاي ماطور من يقوم. بس دي بالك تعال شو وراي خط واحد احسن، side واحد. زيدان. لك هذا وين زيدان؟ دلدل يباك ماطور وقف. وراي وراي يصير وراي. شلون جبال يابا احلى من جبال فوق. هلا هلا راح اشبعكم طبيعة، صوروا. طسه طسه خفف خفف. والله ربك والقران كان سوينا قدر وقعنا، دا احلف والله العظيم. لك تدري ايش كفته؟ شوف ذيك الاشكفته ايش كبرها؟ ايش كفته؟ يعني كيف ايش كفته؟ منحدر كيرفات كيرفات، يمين يمين، ناخذ يمين. دير بالك. خلي مسافات بينك وبين صديقك. خفف عبود خفف، كيرفات كيرفات قوية. ولا يجيني اطفي الكاميرا والله على هذه المناظر تستمتعون يا ابطال، يا ابطال امير بروس. هاي شنو يا منطقة؟ راوندوز حاجي شومان سوران علي يصلح. سيطرة خل اطفي الكاميرا. شوادي راح اشوفكم ذاك الشارع، اقول لكم خما ناصي. يابا يا محمد نص الجبل بس شوف. با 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 يا ساتر. وين زيدان؟ هنا زيدان. ذاك زيدان شكر منه، ذاك هو زيدان عبود. زيدان ارض الطيبة طارق بيك. قلت كان طانع عسل بابا. يابا هاي احد الطيبين، ذوك الناس الطيبين انطونا هذا الرمان. اجى بوقته، ها طاقة كله طاقة. هذا ابيض بس حلو طعمه حلو. ما ضل على شقلاوه، العفو على بيخال 10 كيلو اقل تقريبا. بس والله يا شباب شوف الصعود، شوفت عينكم يعني. هاي جبال تصعد تنزل تصعد تنزل. وبصراحة ابو بكر الحين ما ادري وين صعدنا للغيم، بس الجبال كلش حلوة. لك كان يوصل بطل، لك هلا بذكوان الى الامام. الله حيو يا بطل. كفو كفو كفو. شلون الجاذبية؟ والله full زهله ها؟ لا بس. لا مستحيل. هنعود وصلنا. لا وياه وصلنا بخال. ولك بعد ماكو صعود، مستحيل. انها دموع الفرح ام دموع الجزع؟ ماكو تعب ماكو تعب ماكو تعب. لا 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 مستحيل. هذيك بيخال، لك كان وصل بيخال، بعد ماكو اتروش. تحياتنا الاتروش. الله حيو تسجيل دخول مصيف بيخال يابا. تريد تبرد لو شو تسوي؟ والله نسبة تسبح نفس مال السولاف. والله جديد نفس مال السولاف السوق. ما تحمل البرد وكم المي ثلج ثلج. صور احمد. شنو هنا؟ المي ثلج. اقول لك استشفاء عضلة، استشفاء عضلة. اقطع اقطع. تعالي تعالي كان بيروح. استشفاء عضلي. يا ابو كان نلتقي ويا متابعين من الحلة. حيا الله حيا الله اهل الحلة. حبيبي حبيبي ربي يحفظكم ان شاء الله. هذا راح ينزل على اليوتيوب ان شاء الله ان شاء الله. يا هلا بكل الهلا. واحد اثنين ثلاثة. وثقة وثقة. هذه الشيء والله. شوف الناس من هنا. اخوان. باردة باردة. ثلج. من مصيف بيخال حي وشريف. من بعد ما عشنا الشلات احنا وهدومنا والقران باردة ثلج، رجع الشتاء. ها اهم شيء يعني نصب الحساء، حساء اسمه هذا. ورا نوبران هم شلال. عمي مكانكم خالي، خلينا نوصل الغداء ترى جوعانين. وهي طريق الرجعة مالتنا، اخذنا المي بارد الجامد حتى وراها ما نوقف ان شاء الله لحد ما نتعب، نوقف نخيم. والله ما ودنا نطلع، والله اجواء تخبل. يا الله بعد الحركة باوع، هاي مال الحر مال الشمس. اي راح البطل. وين؟ لا شكيت باوع والله كفو. فرد هنا شوف ايش راح اسوي، تعال باوع. اي هاي نفتح الجوج ونعبي الثلج جوا. هاي حركة مال المجرمين يسموها. الجود مال عمر الحسين. ما تركوا حياتنا. من يوم كان بالموصل؟ باب جديد. باب جديد على راسي. جاي بالدرجة النارية؟ كفو. احنا بايسكلات الدرجات النارية. شلون كان الطريق؟ يخبل يخبل الطريق. والله من البارحة الصباح نفتر لحد ما جينا اليوم هنا. اي والله. وحاليا متوجهين راجعين لشقلاوه، بس بعد الشغلة الحلوة الجبل مسوي لنا فهي ما شاء الله. شوف هذا الجبل شلون منصوب، بس شنو سرعة 10 11 نمشي، كله قوي الصعود يعني جاذبية. بايسكل عباكم بنشر. متابعينا بعد ذاك الجبل اعلى من الغيم والله. هذا الجبل شوفوه مثلث، اذا مو اعلى من الغيم باعوا. اعتقد هذا جبل هلكر. باعش علوه يا الله، يمكن اعلى قمة جبلية بالعراق هو هذا. شوف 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 الغيم. هاي يا مجرم حيو، شلون المشي؟ الكيرفات اللوفات شلونها؟ والله العظيم مبوشين يمشي 60 مدري ايش قايل اكثر. هسه يجون الشباب ورانا عبود وذكوان بعدهم خطيف بالصعود. لك اجى عبود البطل، صيحة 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 احمد. عبود عبود تعالي معود، لك عصيت بالجاذبيه شلون الصعود عبود؟ لا لا شنو زين؟ يقول لي زين. اقول لك والله عندك سؤال، انت تدري ضحكتني بالصعود؟ يقول انطيني دين وانا اصلا الدين يطلع ينزل مني، شلون دجاجه من الفحام؟ قلت لك خل اكمل يعطيك الدهن. والله هي المشكلة تعرف شنو؟ اي الماكينة اضبي ماكو صراحة 6 ادري، زين شلون نطق دهن واحنا الدهن ينزل من عندنا؟ ما اقدر اوقف ما اقدر. احلى شيء يقول يا بدي. اقول لك سؤال، ذكوان وين ذكوان؟ يقول لك ذكوان بعده بالصعود. اصلا راح يموت هنا بعد ما يرجع. I love you! واخيرا نزول! وين احمد؟ نزول نزول نزول! واخيرا نزول! وين تعبت احمد؟ واخيرا. شوفوا منين اجينا. هاي صعدناه كله الصعود مال شو يسموه والله ما اعرف 14 لوفه مدري شلون، باع الشارع كله حيايه. كله حيايه والله، كله صعدناه ابد. ها اها. متابعينا شوفوا الصعود اللي صعدناه اليوم هذا، شوف والله كله صعدناه، يسموه 14 لوفه مدري 7 لوفه، هو هذا. حلقنا مشك. كله صعدناه جاذبية هذا. من بعد انتظار قد نص ساعة خفنا على الولد، قلنا الله يروح ما سوينا له قبر هنا، هذاك هو اجى. يا معود الحمد لله على السلامة، يلا تعال. تعال صبتك صمت، راح اخذك على عقربة على التحملية. تحميل راح نطلع يلا، حتى صوتي تعبني والله، المي بارد والشمس والهاي. يلا يا ذكواندي، يلا يا معود. وقع. وتوقفنا على طريق عقرة نعبي مي بارد من الجامع. هسه انت صاحبنا ونروح. ها؟ وين كنا بالصور الجبال. ايه؟ ما يبين من القوبرز ذاك البعيد حيل، مو هذاك الاصفر اللي وراه. ادري منحدر كلش قوي بسرعة 24 بعد جاذبية. سفرني يا سفرني. ها يابا عادي. متابعينا الافاضل الطيبين، هذا نزول مال الجبل اللي تشوفوه بالتصوير مبين. لا احاولكم دقيقة، شوف 12 11 9 9 7 وقف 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 والله. ها ها جاي على الصعود، هاك شوف الضغط مال رجليه، شوفوا شوفوا على الضغط مال رجليه. ها 11 ها شوف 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 رجعت السرعة. ها وهذا نزول سبحان الله. بصراحة الطريق كله صعب. هسه لقينا بنزيخانه جاي ندرس مي 261 كيلو، طريق كله جاذبية وصعود. هاي الشباب شافوه قدامهم، طريق يعني جدا صعب. هسه ذكوان يجي ورانا ان شاء الله، ظل على عقره 8 كيلو. ترسوا مي يا شباب. كان نوصل عقره. وين صارت عقره؟ اي بدل القعاديات. وقف ابو القعاديات، هاي من كشن قصده. وصلنا عقره. الابطال المناضلين عقره. وهذا عبود وهذا احمد الربيعي مسوي ايش في الصعود اليوم. ابونا انصمت. لك كان في صعود. باع الشباب الابطال يانهم. يابا والله وصلنا عقره بس تحسن فراري وينه؟ وينه؟ اي بعد ما يجي. هذيك عقره، نوصل عقره. كافي صعود ولا كافي. او عبد الحي. لا عبد الحي كابتن سيف. لك كان نوصل مطعم عزايم بطل. هذا المطعم كنت ابغى عليه من كنا الجاذبية. شو كنت نوصل طلعنا بالخريطة الحكي كان 40 كيلو الجاذبية راح صار بوجهنا. كان يوصل القوزي على تمن. عبو وقود وراكم رجع الى سوران اربيل. عمر الحسيني عاجتني عجيب. حصل خير، الجنطه هاي انشلعت مال عبد الرحمن ودخلت بالويل وسوى حادث وقع حسب الشارع، والحمد لله على سلامتك اهم شيء. وحاليا احنا بمنطقة روبيا نتريق نكمل حتى نرجع ان شاء الله للموصل. معنويات عالية. كان توصل تشريب القليه بس يرجع الطاقة ترجع يابا. وحاليا بمنطقة روبيا، منطقة جميلة. ظلنا تقريبا 76 كيلو للبيت ان شاء الله. والله هم صعود ذاك الطريق. وحاليا مثل ما جاي تشوفون جسر مندان، طريق عقرة انطي 1 من 10، يلاعب النفس، طسات، ركض، حفر، دراجاتنا تفلشت من الطسات، كلش لعبت نفسي. وهسه ان شاء الله راجعين للموصل، ما ظل لنا غير 50 كيلو. يابا الحمد لله على السلامة، وكان نوصل خير وسلامات. جاي شوية نبرد ربع ساعة وندخل إلى حي صدام. نسحن بيا مكان فوق عمر قابش. عليكم السلام يا متابعين من تويتر. لهنا نوصل نهاية الفيديو، انتظرونا فيديوهات جديدة لو لا تنزل بعد. لا فيديو جديد في ما اعتذر عن الانقطاع اللي صار، ان شاء الله بعد ما ننقطع عليكم، نحبكم هواية. تحياتنا على دعكم كله.